Parce que هذا العالم يعفسوا عليك كون ما تكونش قوي. لا راك باغي تعيش مدلول، هذيك المشكلة تاعك. الا عندك الضمير يأنبك وراك باغي تنجح، كونك زعيم، كونك بطل. خاصك تكون انت هو بطل الفيلم، ماشي انت هو ضحية تاع الفيلم. خليك وحش واشتغل وقرر باش تغير حياتك، parce que ما كاينش حتى حاجة اللي غادي تحبسك. Ça y est، ما كاين حتى حاجة غادي تحبسك، كاين غير انت هو اللي غادي تحبس نفسك. Ça y est، تقدر توصل اخي، اخوك راه يهضر معاك. انا تاني كنت من الفقر، شوف الحمد لله وين راني، ومازال تزيد تشوف وراك معايا، مازال تشوف الرحلة تاعي كي دايرة. Ça y est، parce que انا مانيش باغي نكون فاشل. Ça y est، والناس، ça y est، والناس تحتقرني، parce que هذا العالم كون ما تكونش قوي في الحياة يعفسوا عليك في الحياة، باش ما تلوم غير روحك، غادي تموت والحلم تاعك ما حققتهش. هذه اللي غادي نقولها لك انا.